اكزامان بروميير سيمستر اكدوا بلي برشا معناها خلصوها متاكد انا متاكد ما فهمتني دونك نقول لك معناها دوزيام سيمستر باش نحاول معناها باش ندخل بعض باش فما حاجه اخرى تعرفوها اللي صحيح الكونكور في العطله نتاع مارس جوست الجمعه قبل معناها العطله نتاع مارس تعرف شنو فما دي ست تاع دوزيام سيمستر معناها يجي فوتوغرافير وجرامير واوتوغراف هيك انا جوست كيف هم معناها خاطر هي اللغه الفرنسيه ويزت حتى في الاتش اس اي هذا فما اصلا معناها ما نعرفش كيما الرياضي هو ساعة عملناه على خاطر فما برشا ديزيتيديون مشاو في فوا مش نتاعهم فهمت دونك عملنا النهار هذا معناها عملنا ليفينمون هذا باش فما برشا ايتيديونات كما قلت لك باش يعاودوا ياخذوا الفوا نتاعهم الجديده فهمت معناتها الفوا نتاعهم اللي معناتها تناسب مع قرايتهم وكل فهمت خاطر فما برشا ما فهموش في الكتاب نتاع لورينتاسيون نتاعهم ما عرفوش معناها شنو فما شكون يقول لك ما نعرفش نقرا بالانجلي راهو بالعربي ما نعرفش نقرا بالعربي فهمت معناها كان بورتي على الجماعه اللي فيزي الجماعه اللي يمشوا في فوا غالطه فهمت يعاودوا يعملوا ريورينتاسيون واحده اخرى في قرايتهم. بدينا بدي ستاند الناس الكل جاو وشافوا لي ستاند نتاع مشاو للبلانيير باش حكي معاهم مسؤول توجيه جامعي باش شافوا معناها فهموا دو كوا il s'agit et tout ومن بعد خذيو لي كونساي على لورينتاسيون et tout ومازالوا دو توت فاسون توا دوتر سيانس باش اللي عنده دي كيستيون واللي حاجته معلومات بيان بريسيز وكل شيء. هو لأول مرة لأنه معناها الحدث تنظم أول مرة وربما لمعلوماتكم ومعلومات الناس اللي باش المستمعين والمشاهدين وأنه وزارة التربية هي الوزارة الوحيدة اللي عندها يعني هيئة مهنية أو كور بروفيسيونيل يعنى بكل ما هو إعلام وتوجيه في تونس. دونك احنا مستشارين في الإعلام والتوجيه المدرسي والجامعي اللي موجودين في المندوبيات الجهوية للتربية للتعليم في تونس الكل. هو بصفة عامة ما يختلفش على تدخلاتي مع تلامذة في المعاهد خاصة تلامذة السنة رابعة ثانوي. عادة عملية توجيه وعملية إعادة توجيه ترافقها برشا أسئلة وتقعد الأسئلة ذيك من غير دي ريبونس مش على خاطر لي ريبونس مش موجودين صحيح فما دي ريبونس ما همش موجودين فهمت مي فما زاد دي ريبونس موجودين. الطالب المترشح للتوجيه lui manque une stratégie باش يعرف وين يتوجه فهمت مش حكاية تعمير فيشة وتعدى لا فما برشا خدمة تتعمل واحنا دورنا وانا نوفروا له المعلومة اللي حاجته بها باش يفهم روحه ساعة قبل كل شيء وين يتموقع في انا مجال في انا تخصص في اسكو هو قادر مثلا باش مثلا يواصل اكثر من 3 سنين عنده القدرات الذهنية باش يقرأ 5 سنين أو أكثر من 5 سنين يمشي طب إلى غير ذلك. فإحنا نحب نزرع في مخ التلامذة وأنه التوجيه راهو مشروع والمشروع ما ينجمش ينجح من غير استراتيجية. الفائدة معناها الأولى اللي تجوا معناها أكثر حاجة إنه معناها يعرف شيء لازم يعمل في وقت قصير معناها باش خاطر يبدا فما برشا دشواء ويكون عنده بريسيون من عائلته بريسيون معناها في قراءته يحس الكارير نتاعو وقته قاعد يضيع معناها حاجه كيما حتى في ساعتين ولا في 3 سوايع معناها يعطيوها لي بروسيدور اللازمين يعطيوها لي انفورماسيون نتاع لي فاك لي سكور معناها اللي نجم معناها يخلط لهم. حكينا شويه معناها على الاورينتاسيون اللي تصير في مارس الحقيقه معناها جاو برشا دي ستوديون برشا موتيفي حبوا معناها كيما يقولوا فيها هذه اخر شانس عندهم دونك حبوا يجربوا معناها كيما يقولوا فيها حاولنا الحقيقه موتيفيهم شويه نزلهم شويه مورال حكينا لهم اون جينيرال معناها على الكونكور على البروسيدور كيفاش يصير كل شيء على النمر دي ستوديون برشا حكايات معناها حكينا لهم دي اكسبيريونس معناها صاروا قبل ان شاء الله تكون معناها تري انتريسون ان شاء الله يكونوا ان شاء الله ربي معاهم ساعه قبل كل شيء صحيح هو معناها اخر شانس اما كمان معناها كان الواحد يخدم على روحه وما فما حد شيء معناها مستحيل. اول مره يظهر لي ام اس بي تكون مشاركه في ندوه كيما هكا او تظاهره كيما هكا صحيح. Donc c'est la première fois qu'on participe à un tel événement. Donc nous sommes la South Mediterranean University, MSB, Medtech et LCI. Donc nous sommes 3 institutions anglophones في تونس. On fait partie du secteur de l'éducation. Donc on est en pleine thématique d'orientation et de réorientation. Et donc c'est nous qui allons s'installer
vers l'ISEC parce qu'on a détecté cette opportunité. Pour nous, en tant que South Mediterranean University, pour dire aux étudiants, on ouvre 2 rentrées par an parce qu'on respecte un système américain d'études. Et il offre 2 chances d'accès à l'université. Ce qui fait que si jamais il n'est pas satisfait de son orientation, il peut toujours nous rejoindre en janvier. Donc ça, c'est principalement ce qu'on souhaite passer comme message. Et ce que je souhaite passer aujourd'hui comme message, c'est bravo et félicitations à l'ISEC parce qu'elle a pointé le doigt là où ça fait mal, là où les gens ne savent pas du tout comment agir, ils sont insatisfaits, comment on fait la réorientation. Donc c'est bravo pour l'ISEC et Yatim Saha pour cette initiative et on est toujours réceptif pour cette belle association qui est l'ISEC et pour ce genre d'initiative pour encadrer le jeune, pour donner un maximum d'informations pour qu'il prenne en main sa carrière. يضيع عام يضيع عامين بعد ليسانس ينجم يبدل complètement الماستر نتاعو. Par exemple عندنا نحلوا الافاق للعباد اللي عاملين لي فيلير الكل pour notre master, ce qui fait que l'essentiel ils ne perdent pas sa passion de sa ligne de mire. Il doit être concentré sur ce qu'il aime faire et il se dit pas خسرت عام خسرت عامين خسرت 3. L'essentiel يعمل اللي يحبه هو خاطر une carrière c'est 35 ans كي تضيع منها عام عامين 3 il n'y a pas de problème.